L'équipe، مرحبا بكم في محلات كنزي نيو هوم. رانا متواجدين في بليده وفي دالي ابراهيم. كما تعرفونا نجيب لكم كل خطره جديد وباحسن الاسعار. Malgré التوتر اللي راهو صاري، حنا راهي عندنا السلعة ما شاء الله. وعاود دخل lave-vaisselle LG في اخر تكنولوجيا تاعهم، la technologie QuadWash في 14 couverts 12 programmes باحسن سومه 14 مليون و290. كيف كيف البوش، وكاين اختيار واسع disponible كاع les séries 2 4 6 و même la série 8. بالنسبة les fours، راهو كاين كاع les modèles في الغاز، gaz électrique 100% électrique، في les marques Rosière، Bosch، Glem et Smeg. بلا ما ننساو les plaques، فيهم un très large choix في 30 سنتيم، 60، 70، 90 centimètres، en inox، chromé ولا كحال، في ال verre trempé، vitro-céramique، électrique ولا غاز على حساب الاحتياج تاعكم. واللي تقسانا على les hottes، راهو كاين le choix في ال casquette، cheminée، inclinée، centrale، disponible في 60 و 90 سنتيمتر. لأي استفسار تقدروا تتصلوا بينا على الأرقام 07 70 00 37 20 ولا 06 59 12 97 21. ورانا متواجدين في الفايبر والواتساب على نفس الأرقام، كما تقدروا تصيبونا في الفيسبوك، انستغرام، يوتيوب باسم كنزي بليده. مرحبا بكم.